بس ما اقدر لك. اذا بيكم خير، اخوال وعمامه، بيكم حظ، خلنا نتضارب. يا زوجوني نتضارب. يقدر يزوجك. وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. ايه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسين وضارب. لبيك يا حسين. ها. واحد بحالك ولا واحد يعترف بيه. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه. وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حالك. ما اخذ لا سيارة لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلمة انت شفت قدامك. اداعي. هاي واحد تشرد. اداعي. هاي واحد تشرد، هذا تشرد. لا تستبعدونها. ايه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر ادوار. اشتري ايش رايك؟ اشتري ايش رايك؟ ماكو شر، اشتري ايش رايك؟ فصير اوادم لا تنكرون حقي. خوال عمام كلمات طعيمه. غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، هو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال، إيه. عندي بنات عمام، إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك غصبا عليهم وعلي. بنات عمامك عرسن كلهن وبنات خوالك عرسن كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. وعندنا هناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخلي السيارة ما احرقها، ما اخلي البيوت ما احرقها، ما اخلي غنم ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الغيص، اخلي كلها طالب من العرب. ولكن عياتي. والله العظيم. ونعجات ناصر تذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا الاستاذ صغيرك صالح. وعلي لا تشوفون النار الحمراء غصبا عليكم الصر. سوي شو بعد. زرعوا وديوا. شو لا راوت اللي فروخ اللي عندنا الا في شرد. مش انا يشوفوني ساكت. تبي. مش انا يشوفوني ساكت. إيه. كبيركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. إيه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. ها اصح لبيك يا حسين وضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ عابس؟ دقوا دقوا.